اتفرج القنوات ودير بحلم بك، انا بحلم بك، انا نسمعك الزب والنم هنايا يا ماميدو. اعطيني النيك، اني مطمن. يقول هذا علقوا. صاحبي ما كنت ضحكت عليك انا صاحبي، والله لاني وحدي. ارواح شوف، انا نعطيه لك من الزك وزومبلا يعطيه لك من الفم ولد القحطه. شمس الدين تاع قناة النهار، راني كمك راني كمك تي على زبي. اما كاع ينيكو الزك هنايا اللي ما باغيش يطيح ما كان لا يدخل للشاشه. عندوش مافيا كي راك داير لاباس؟ قالوا لي بلا ما نديرولوش les couches، خويا الكاشير والفورماج من جامعه ونيلها واسكت تخلت في فاردينو. ها الناس صحاب الراب ونا تاكل زبي. شابه صباح راهي نيكي امك ولي question اللي سوتك راها ركبتها السيدة نيك امك. على بالي تولال بالك ارحم. اسمع يا la jeunesse، نيكو الشيبانيات 90 عام نيكها في القبر، لحقها ونيكها في القبر، قاطو في مكة، عطي لها مزوك بقرها بقرها وعطي لها مزوك. وخر. حنا رانا هنا باش نقصفوا من العيار الثقيل. لازم تقصف كل ما انسان يتكلم على العبابسه ولا يتكلم على les Algériens. شوف اليوتيوب فيه زومبلا فاردينو، زومبلا فاردينو مفتاح الروس. على بالي باللي راك تشكم، راه نيك امك. واللي ما يسمحش التيحه يقول انا ما نسمحش التيحه. هذه المجال نتاعنا هنا، la jeunesse كلها كاع الناس راح تحب طيح لي ونطيح لك، طيح لي ونطيح لك. خويا لما بغيتش تسمع التيحه روح الله يسهل عليك. انا فاردينو ولد مدينة سيدي بلعباس. ماميدو انا ضرب لي غير الحساب. حمبوك حمبوك، انا خوك والله العظيم لا راني مطمن. كربوبه ربك راها تسيل دخله لك من الزك، ربك دخله لك من الزنطيط لك حل هذاك. شوف انا راه بينت لي درك نروح نقوم نرفد حمارات نديها لاشاله ملي طلعها الباطيمه troisième étage، بتنيك فيها حتى للصباح، بتنيك فيها حتى للصباح. اللي ما يبغيش الطيحه يروح، ما يبغيش يخرج من المجال. هنا كان بكري كانت عنده 10 بقرات، هو هنا عطى قد ما تاع raison، ضربت له الحسا عرقته دوخته باع البقرات. هو هنا بالعباس راه يخدم porte-fils، صدقوني ضربت له بومبا ب 100 مليون. كي يجي فاردينو لا يقول له راه تخدم. الزبيه وهاد الائمة هادو اليوم قالوا لي داروا تنظيمه. كاع راكو تنيكو الزك، كاع راكو تنيكو الزك. تحيا الزك والسوا، نيكو الزك والسوا. شمس الدين اللي داك فوق الزبي، اللي داك فوق الزبي. شمس الدين غادي تفتي لي الله يرحم بوك. شيخ شميسو راني الصباح كي نوض الزبي مطنن، شندير له باش نرقده؟ شندير له؟ قال لك واحد بكري كانوا زوج تاع ناس، واحد زبه فيه متر والاخر زبه فيه سنتيم. واحد زبه دخل تيجي يبدا بالمساكن والاخر زبه كبير. انا واحدة وريتها زبي حطنا نتاع لها وريتها لها portable، مشى راهي شوفي اسامة بن لادن ما ماتش، كي شافتها تفنت عليه مزوجه. اعطي الربا راه ودي راه تدور معاه مع نقاتها تشوف انه الشباب الله يبارك ولادنا راهم شابين بسوق ال première. يا انه ما فيها قالوا لي هذيك ال tenue الحمراء جابوها لك في 2001. انا نعرف خويا كونك جابوها له من هونغ كونغ، لا من واكاكودو، واكاكودو خويا. ها كونك واقعي. قال لك هادو زوج تاع الناس، واحد زباه كبير وواحد زباه صغير. هذه blague تاع برتينو. قرروا يروحوا للطبيب، راحوا للطبيب في زوج. قال له هذاك اللي زباه صغير باش يعطيه الطبيب باش يكبره له، والاخر اللي زباه كبير باش يعطيه الطبيب الدواء باش يصغره له. اللي زباه كبير عطاوه باش يصغره، واللي زباه صغير عطاه الدواء باش يكبره. برا كي خرجوا ب l'ordonnance تاعهم دابزو l'ordonnance تخبلت. الاخر كي راحوا للدار شراو هذاك ال traitement، دخلوا للدار، هذاك اللي زباه كبير شرب الدواء باش يزيد يكبر، زاد ولا 2 متر. خرج عند صاحبه قال له زبي خرج من تحت. والاخر قاوه الصباح مسكين بالمساك قال له زبي وين راه؟ قاعد يجبد فيه. هذه عليك ماميدو. هنا بابسه، حنا اهل التاريخ، حنا ماشي بر، حنا ماشي ضفادع، حنا الغنية تاع والشاب خالد كان طايح في عباسي الالي مات في الحبس الله يرحمه الله يرحمه. اكد لي على ماميدو مالا. خويا ماميدو انا غادي نيك كان زومبلا، هو من الفم وانا من الزك. ربا قلت لك راني مطنن، اعطيني النيك نزكك لحسابك. والسلام عليكم.